ايش في ابكي يا اخوي؟ ايش في ابكي؟ ايش في ابكي؟ الحين انا كلمة انت ما ودي مدارس وكل شيء تمام، ودي مدرسة. انا ريبين بخوف بابا. ما في خوف يا شمس الدين، ما في خوف. انت شوف اخوك ما في خوف. ها انت اول البس حزام وبعدين تلبس سيارة، ها وانا ودي مدرسة. بابا خلاص. طريق كله لوري كبير بابا، انا خوف لوري. لوري ايش لوري؟ ايش لوري هذا؟ اعوذ بالله. كبير سيارة. ما عليه بالحلال كبير سيارات، ما عليك منه سيارات، ما عليك سيارة. انت امشي الطريق حقك، انت امشي الطريق حقك، معلوم؟ يعني انت امشي الطريق. وهذا مراية جلاس، ما هذا 3 جلاس، هذا معلوم؟ جلاس معلوم. هذا مراية 3 مراية. هذا انت شوف كل مرة دقيقة، شوف يمين يسار، بعدين شوف، بعدين انت امشي الطريق حقك. ما في تروح ولا لا، ما في روح انت زي ثعبان والله بابا انا ما في. ها؟ سكار خوف بابا. ما في خوف يا ابن الحلال، ما تخوف، لا تخوف، لا تخوف. ايش في خوف يعني؟ لا انسان لا موت لا واحد يوم. لا ما في خوف. اهم شيء انت قوي رجاله، انت حرمه. ابكي ابكي 24 ساعه ابكي انت. يا اخي لا تبكي يا اخي، لا تبكي. البس حزام، البس حزام هذا، البس، اربط حزام هذا. ايوه اربط. ما في كذا يا اخي، ما في كذا، بعدين تموت. هذا حط كذا يا اخي، حط كذا، حط جيب هذا حق، اربط من هذا، جيب هذا الحديد عندك. هذا ايوه حط عندك هنا. لا حول ولا قوة الا بالله. يا اخي ما في معلومة انت. والله اوتورشا ما في، زي ما ايش في. اوتورشا يا اخي؟ ايش اوتورشا؟ ترى انا اتقك انا. لا ايش اوتورشا؟ خلي ولي اوتورشا، خلي ولي. ايش بعدين؟ ايش هذا الريح هذا؟ لا ايش هذا بعد هذا؟ هذا طول اول مرة، كم مرة يقول لك هذا لا بقماش؟ لا بابا. ريح ريح مرة ريح. هذا ما في بابا. هذا انا وش الريح؟ السمك؟ لا بابا انا هذا. ايش هذا؟ ايش هذا؟ هذا سمك بابا. نعم متي. ايش متي هذا؟ بابا انا سواكل متي بابا. ريح هذا برا. هذا سمك بابا. اعوذ بالله، حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. ايش هذا؟ بعدين شوف انت غسل هذا، انا اقول لك انا غير. ريح اكل بابا متي. هذا انا سمك. طيب ودي شنطه حق السياره، الشنطه حط دق معلوم. ودي هذا. بعدين هذا مره ريح، هذا ما انا ما معلوم. طيب انت خرب كل سياره الحين، خرب السيارات كله. انا بابا انا والله انا خوف كلهم لوري. لا حول ولا قوة الا بالله. سواك هذا يا اخي، وانا ودي انا سواك هذا، وانا ودي سواك كل يوم قر. ما في قرقر بابا. وين ودي هذا ابو صالح؟ خلينا نتصل ابو صالح، والله اتصل ابو صالح انا. خلي ولي هذا ابو صالح، انا افكر والله العظيم ابو صالح الزفت على ام ابو صالح. الو السلام عليكم، مساكم الله بخير. ابو صالح الله يهديك، اذبحتني، اذبحنا يا ابو صالح، الله يهديك، اذبحنا انت يا ابن حلال. هذا سواك، هذا ما يصلح عندي والله، ما يصلح، ما تصلح، ما في ظهر، ما تكلم 24 ساعة 24 ساعة يبكي زي حرمة حريم. هذا حرمة، ما في رجال هذا والله العظيم يا ابو صالح. هذا انا ودي اي مكان، ولا ودي مستشفى في الطائف. هذا تعبان، هذا مريض، هذا ما في ودي طائف، ولا ودي مزرعة ولا لا مزرعة ما في بابا. مزرعة ما في. ودي مزرعة، خلي عندك ما يجيك بعد العصر يجيك. انا ودي مزرعة بابا. خلي الشغل جمل. مزرعة ما في جمل. لا جمل حبك انت زي الشكل جملك. جمل خوف. لا في انت معلوم سواك. لا ودي جمل انا. بعدين ابو صالح رجال يبكي يا اخويا يبكي هذا، يبكي. وين ودي انا؟ انا مسكين بابا. طيب ابو صالح عندك بقالة هذا الهندي هذا عبد العزيز. بقالة ماله. تشتغل بقالة؟ بقالة. احسن يعني؟ بقالة ماله.
شوف ابو صالح، كلهم ابو صالح البقالة حقك هذا هندي عبد العزيز، خلي يشتغل معنا وياه، خلي هذا يشتغل عنده، خلي 6 شهور واحد سنة، خلي شغل بعدين. والله ابو صالح انا ما ابغى سواك والله حياتي، والله بطلت انا ما ابغى سواك. ليش؟ طيب يا اخي هذا ما في فحوي، يقول هذا شاحنات في الشارع خوف. والله يقول الشاحنات، يقول شاحنات خوف. يقول خوف، يقول سيارات كبير، يقول هذا سيار كبير، يقول هذا كبير، يقول خوف. هذا والله تعبان يا ابو صالح، والله خوف. انا اقول لك شوف، ودي هذا خلي عندك عبد العزيز هذا هندي كيرلا، بقال حقك خليه يشتغل عندك، ودي بقاله شهر شهرين 3 شهور 4 شهور، اذا اسرع خلي انقل كفاله، ما ابغى خلاص. تكفى ابو صالح، ولا سواك ولا خدامه. انا بحياتي والله انا ما ابغى خلاص، ما ابغى ولا هندي ولا باكستاني، خلاص بطلنا. خلي انا ودي مدارس، اولادي يجيبوا ودي مستشفى، خلي ولي بس. يلا شمس الدين سوق انت سيارة، انا ما في ماله. انت درايفنج، انا الله انقل خلاص. شوف سوا انا بعدين شوف، انت حبيبي انا احبك. ليش؟ انت عشان حبيبي سمسم ولدي. شغل عندك سوا ولد. انا افكر والله انت حبيبي. بعدين شوف انا شوف ستة لا ما خلاص. شوف انا اقول لك ما تفكر انا سعودي، في نفر في لكن انا سعودي. معلوم سعودي نفر سعودي في انسان كبير، ومعلوم مشكله، معلوم كل نفر يجي فيه عشان ما تفكر انا علي بابا. انا سعودي. اولا انت حب بلد، هذا حب بلد، هذا بلد خير. ايوه سنيحم. والله نسيت اسمعها. شوف مره ثانيه، ما في سوي هذا سمسم طريقه، ما في معلوم، يقول له ما في معلوم. خلاص معلوم. الحين انا ودي بقاله. شغل عند ابو صالح عبد العزيز. ما في شغل صدق. شكرا. خلاص بعدين ان شاء الله انا اعطيك انقل كفاله. شكرا بابا. خلاص لا خلاص يلا انت حبيبي. هلا حياك الله، انت والله طيب.